بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبع هداه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فما زال الحديث متصلاً بالخلق الحسن، وحديثنا عن حسن الخلق مع القرآن، مع كتاب رب العالمين سبحانه وتعالى. وكما نبهت قبل ذلك على أن حسن الخلق مع القرآن رأيناه في هدي وسيرة رسولنا صلى الله عليه وسلم، فكان صلى الله عليه وسلم إذا أخطأ أحد في حقه، أي خطأ في شخصه صلى الله عليه وسلم، يعفو ويصفح. وأما إذا كان الخطأ في حق الدين فإنه يغضب ويصحح ويوجه. نبينا صلى الله عليه وسلم، والحديث عند البخاري في صحيحه، أن أنس رضي الله عنه كان يمشي مع النبي صلى الله عليه وسلم، وكان النبي يرتدي برد نجراني غليظ الحاشية، فأدركه أعرابي فجبذه بردائه جبذة شديدة، حتى نظرت، هكذا يقول أنس، حتى نظرت إلى صفحة عاتق رسول الله صلى الله عليه وسلم قد أثرت بها حاشية البرد من شدة جبذته. ثم قال: يا محمد، مر لي من مال الله الذي عندك. ماذا فعل النبي صلى الله عليه وسلم؟ تخيلت الصورة؟ النبي صلى الله عليه وسلم يلبس برد نجراني غليظ الحاشية، فجذبه من هذا البرد، فنظر أنس فوجد أثر هذه الجبذة على صفحة عاتق رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقال له: مر لي من مال الله الذي عندك. ما هو رد فعل النبي صلى الله عليه وسلم؟ ضحك ثم أمر له بعطاء، وخلاص الموضوع خلص. لكن تأمل ما كان منه صلى الله عليه وسلم تجاه عمر لما جاء بصحيفة من التوراة وقرأها بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم، فتمعر وجهه صلى الله عليه وسلم، أي ظهر الغضب في وجهه. وكان صلى الله عليه وسلم إذا فرح استنار وجهه، فكان كالقمر ليلة البدر، وكان إذا غضب ظهر ذلك أيضا في وجهه، يتمعر وجهه ويظهر عليه الغضب. فقال أبو بكر لعمر: ثكلتك الثواكف، أما ترى ما بوجه رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فنظر عمر رضي الله عنه إلى وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم فعرف فيه الغضب، فقال: أعوذ بالله من غضب الله ومن غضب رسوله، رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده، لو بدا لكم موسى فاتبعتموه وتركتموني لضللتم عن سواء السبيل، ولو كان حيا وأدرك نبوتي لاتبعني. أين الشاهد من هذا النص؟ أن النبي صلى الله عليه وسلم لما كان الخطأ في حق الدين غضب وتمعر وجهه،
تغير وجهه وظهر عليه الغضب في لحظتها في وقتها، بخلاف لما جبذه الأعرابي جبذة تركت أثرا على صفحة عاتقه. شوف الفرق، كان يغضب صلى الله عليه وسلم للدين. الأمر يتعلق بكتاب الله عز وجل، يقدم أي كتاب على كتاب الله. هنا تغير وجه النبي صلى الله عليه وسلم. فهنا لا بد من التفريق، ونحن نتكلم عن حسن الخلق. إذا غضب النبي صلى الله عليه وسلم، إذا انتهكت المحارم، لا نقول هذا خطأ، وإنما هذا من علامات الإيمان وصحة القلب، أنك تغضب إذا انتهكت حرمات الله عز وجل. ولذلك غضب صلى الله عليه وسلم لما جاء عمر رضي الله عنه بصحيفة من التوراة يقرأها بين يديه، وأخبره أن موسى لو كان حيا ما وسعه إلا أن يتبع النبي صلى الله عليه وسلم. وذكرت لكم حديثا عند البخاري في صحيحه، وهو من كلام حبر هذه الأمة عبد الله بن عباس رضي الله عنهما لما قال: يا معشر المسلمين، كيف تسألون أهل الكتاب عن شيء وكتابكم الذي أنزل الله على نبيكم أحدث الأخبار بالله، محضا لم يشب أي لم يخالطه شيء غيره، لم يخالطه شيء غيره، محضا لم يشب. وقد حدثكم الله أن أهل الكتاب قد بدلوا من كتب الله وغيروا، فكتبوا بأيديهم قالوا هو من عند الله ليشتروا بذلك ثمنا قليلا، أولا ينهاكم ما جاءكم من العلم عن مسألتهم، فلا والله ما رأينا رجلا منهم يسألكم عن الذي أنزل عليكم. طيب، نبه نبينا صلى الله عليه وسلم الصحابة الكرام لما علم أنهم كانوا يجلسون إلى أهل الكتاب يقرؤون عليهم التوراة بالعبرانية ويفسرونها بالعربية، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تصدقوا أهل الكتاب ولا تكذبوهم، وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم. فنبينا صلى الله عليه وسلم بين السبب من غضبه لما قرأ عمر بين يديه من التوراة: يخبروننا بحق فنكذب به، أو يخبروننا بباطل فنصدق به. كتابنا أحدث وقد نسخ الكتب التي قبله، ليس في كتبه الفائدة يحتاج إليها المسلم، اللهم إلا لون كلب أهل الكهف. ما هي الفائدة المرجوة إذا عرفت لون كلب أهل الكهف؟ هذا هو الذي في كتبهم. أما ما سوى ذلك فكتابنا فيه الخير، كل الخير، ما ترك شيئا إلا وذكره ربنا سبحانه وتعالى فيه. هكذا قال واحد من أفضل صحابة النبي صلى الله عليه وسلم، يقول: تركنا النبي الكريم صلى الله عليه وسلم وما طائر يطير بجناحيه أو يقلب جناحيه في الهواء إلا وعندنا فيه خبر، ما من شيء إلا وأخبرنا به. لماذا؟ لأنها الرسالة الخاتمة، فجاء فيها كل ما يحتاجه المسلم في دينه. كذلك من ضمن الأسباب التي أغضبت النبي صلى الله عليه وسلم أن أهل الكتاب لا يبتغون الحق، والدليل عدم سؤالهم المسلمين عما جاء به نبيهم، وإذا سألوا يسألون على سبيل التعنت كما كان يفعل اليهود مع رسولنا صلى الله عليه وسلم: متى الساعة؟
نعم. طيب، كيف نفهم هذا الذي سبق على ضوء قوله صلى الله عليه وسلم: وحدثوا عن بني إسرائيل ولا حرج؟ وحدثوا عن بني إسرائيل ولا حرج. اعلم أخي في الله أن التحديث عن بني إسرائيل ليس معناه رواية الإسرائيليات، وهذا هو موضوعنا إن شاء الله تعالى الليلة. حديثنا ليس عن رواية الإسرائيليات، فهذا ليس مقصودا من كلام رسولنا صلى الله عليه وسلم. ولذلك سأذكر لإخواني ما هو المقصود من كلام رسولنا صلى الله عليه وسلم. فقوله وحدثوا عن بني إسرائيل ولا حرج ليس معناه أننا نروي الإسرائيليات، ليس معناه أننا نروي الإسرائيليات. مثلا جاء في كتب التفسير في حق نبي من أنبياء الله وهو من أفاضل الأنبياء وهو داود عليه السلام، جاء في حقه ما لا يطلق على أفاضل الناس فضلا عن أن يطلق على أنبيائهم. من رجع إلى كتب أهل الكتاب، وهذا هو الذي نطلق عليه الإسرائيليات، فالإسرائيليات هي التي مأخوذة من كتب أهل الكتابين. جاء في كتبهم عن داود عليه السلام أنه فعل كذا بأحد جنوده من أجل كذا وكذا. كلام أستحي من ذكره ويتعارض تماما مع عقيدتنا تجاه أنبياء الله ورسله. ما هي عقيدتنا تجاه أنبياء الله ورسله؟ أنهم معصومون من الذنوب، معصومون من الذنوب كبيرها وصغيرها عليهم السلام. وهذا نبي من الأنبياء ممن وصفوا بالعصمة، فلا يليق أن يوصف النبي بما ذكره اليهود عنه من أنه فعل كذا وكذا من أجل أن يحظى بكذا. فبعض المفسرين للأسف الشديد في بعض التفاسير التي لا ينصح بها أهل العلم تجد في قصة نبي الله داود عليه السلام كلاما يخل بمقام الأنبياء والنبوة وتنافي عصمته. ذكروا عند قوله تعالى: وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب إذ دخلوا على داود ففزع منهم، الآيات إلى قول الله تعالى: وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب. يقول في تتمة هذه الآيات: فغفرنا له ذلك وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب. جاء في الإسرائيليات ما تقشعر منه جاء في الإسرائيليات من الأخبار ما تقشعر منه الأبدان ولا يوافق عقلا ولا نقلا. ومع شيء من التأمل نجد أن آخر الآيات يكذب تلك القصص المشينة المسيئة إلى أنبياء الله تعالى. فداود عليه السلام قال الله سبحانه في شأنه: وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب، أي وإن له يوم القيامة لقربة يقربه الله عز وجل بها وحسن مرجع، وهو الدرجات العالية في الجنة لنبوته وعدله التام في ملكه. يبقى من أين اكتسب هذه القربة التي يقربه الله عز وجل بها؟ بسبب أنه عليه السلام عادل في حكمه وفي ملكه، كما جاء في الصحيح: المقسطون على منابر من نور عن يمين الرحمن وكلتا يديه يمين سبحانه وتعالى. وقال صلى الله عليه وسلم: إن أحب الناس إلي يوم القيامة وأقربهم مني مجلسا إمام عادل.
وكان عليه السلام، أقصد داود عليه السلام، إماما عادلا، ولذلك قال في حقه: وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب. هذا يحرم ذكره ونقله، ولذلك أنا ما قلت ما ينسبونه إلى نبي الله داود، ولا تفتش عنه أخ الإسلام لأنه مخالف لعقيدتك، وهم أهل بهتان وزور، يكذبون على أنبياء الله ورسله، فيقولون عليهم ما لا يليق بآحادهم هم، فضلا عن أن يقال في حق النبي أو الرسول الذي أرسله الله عز وجل إليهم. هذا لا يجوز لنا ذكره ولا نقله، بخلاف ما أقره الإسلام وشهد بصدقه فهو حق وليس من الإسرائيليات. روى الشيخان رحمهما الله تعالى عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: جاء حبر يهودي من الأحبار من أهل الكتاب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال: يا أبا القاسم، يا محمد، إنا نجد أن الله إذا كان يوم القيامة يجعل السماوات على إصبع، والأرضين على إصبع، والجبال على إصبع، والشجر والماء والأنهار والثرى على إصبع، وسائر الخلائق على إصبع، ثم يهزهن أي يهزهن استخفافا بهذه المخلوقات واستصغارا لها أمام عظمة الله سبحانه وتعالى وقوته، ثم يهزهن فيقول بهذه: أنا الملك. فضحك النبي صلى الله عليه وسلم حتى بدت نواجذه تعجبا وتصديقا لقول الحق. من الذي يقول تعجبا وتصديقا لقول الحق؟ عالم من علماء الصحابة وحبر من أحبارها، وهو عبد الله ابن مسعود رضي الله عنه. ثم قرأ رسول الله صلى الله عليه وسلم: وما قدر الله حق قدره، والأرض جميعا قبضته يوم القيامة، والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. قال ابن مسعود رضي الله عنه: ولو كان منكرا ما ضحك رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا استشهد بالآية. هذا كلام من؟ صحابي من الصحابة. لو كان كلام الحبر خطأ ما ضحك النبي صلى الله عليه وسلم حتى بدت نواجذه وما استشهد بالآية، ولقال له: كذبت، كما كذب الذين ادعوا أن الذي يزني لا يرجم، كذبهم، ولكنه ضحك تصديقا لقول الحبر وسرورا بأن ما ذكره موافق لما جاء به القرآن الذي أوحي به إلى محمد صلى الله عليه وسلم. وأقول لك، وأنا أعرف أنك تعرف هذا النص، نبينا صلى الله عليه وسلم لما مات ولده إبراهيم انكسفت الشمس، فقال رجل من المسلمين: انكسفت الشمس لموت إبراهيم. هل ضحك النبي صلى الله عليه وسلم تصديقا لقول هذا الرجل؟ ما كان للنبي صلى الله عليه وسلم أن يسكت عن باطل. جاء صلى الله عليه وسلم ليبين: وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليه. هذه هي وظيفة النبي الكريم صلى الله عليه وسلم، أنه يبين. فما كان للنبي صلى الله عليه وسلم في مقام البيان أن يضحك. ماذا فعل صلى الله عليه وسلم لما قال هذا الصحابي تلك المقالة: انكسفت الشمس لموت إبراهيم؟ وقف صلى الله عليه وسلم خطيبا وقال: إن الشمس والقمر آيتان من آيات الله لا ينكسفان لموت أحد ولا لحياته. الحديث. يبقى هنا النبي صلى الله عليه وسلم بادر وسارع
ببيان خطأ هذا المتكلم، وأن الشمس والقمر لا علاقة لهما بالأحوال والأحداث الأرضية. الشمس والقمر والنجوم هذه الأحوال السماوية لا علاقة لها بالأحداث الأرضية. الذي يربط بين الأحداث الأرضية والأحوال الجوية جاء بشيء من عند نفسه. الشمس والقمر آيتان من آيات الله لا ينكسفان لموت أحد ولا لحياته. على طول النبي عمل إيه؟ أنكر على هذا الكلام الخطأ. فهل ينكر هذا الكلام الخطأ ويسكت على كلام الحبر الخطأ؟ لا، إنما يدل ذلك على أن الحبر صدق فيما قال. هذا هو الذي يجوز أن تذكره استئناسا، وليس أصلا في دين الله عز وجل. أنت عندك الآية، لو لم تذكر هذا النص الذي جاء عن هذا الحبر اليهودي، نقص عندك العلم، الأمر لم يتغير فيه شيء، ولكنك تذكر ذلك استئناسا. يعني كما جاء في كتابنا كذا وكذا جاء في كتابهم أيضا كذا وكذا. هذا من باب الاستئناس. فهذا بارك الله فيكم يذكر استئناسا. هذا الذي جاءنا في هذا الحديث الذي رواه الشيخان يذكر استئناسا. أما ما يرويه البعض عن بعض أنبياء الله ورسله، وأنا ضربت مثالا بداود عليه السلام، وإلا فهم ما تركوا نبيا إلا وتنقصوه، بل وقتلوا الأنبياء أيضا. أين يحيى عليه السلام؟ من الذي قتل يحيى عليه السلام؟ هؤلاء قتلة الأنبياء قتلوه. يعني ليس الأمر مجرد أن يتنقصوا الأنبياء وأن يصفوا الأنبياء بالوصف القبيح. حتى موسى عليه السلام لم يسلم منهم. لماذا طار الحجر أو جرى الحجر بثوب موسى؟ طبعا أنتم تستغربون، حجر يعني يأخذ ثوب موسى ويسرع به ويطير به، وموسى يجري خلفه، يا حجر ثوبي يا حجر. هذا حديث صحيح، وإن أبى أصحاب العقول الذين يعني يزعمون أن عقولهم يعني حاكمة على نصوص الوحيين، حتى وإن قالوا هذا ليس معقولا، نحن نصدق. الحجارة كانت تؤوب وتسبح مع من؟ مع داود عليه السلام. الحجارة منها ما يسقط من خشية الله. قال ربي أرني أنظر إليه، قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا، أصبح الجبل ترابا. لماذا؟ تجلى رب العالمين للجبل. فهذه الكائنات بارك الله فيكم لها إدراك، وهي تقوم بالعبادة، وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحه. احمد ربك أنك لا تفقه تسبيح هؤلاء، وأنك لا تسمع تسبيح هؤلاء. تخيل لو إحنا دلوقتي هذا المكبر وهذا العمود يسبح لله، أنا والله أؤمن بذلك وإن كنت لا أسمع تسبيحه، ولكن أصدق قال الله تعالى وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحه. عندي هذا شيء، السلك ده شيء، المكبر ده شيء، اللمبة شيء، الأعمدة هذه شيء، كل هذه تسبح بحمد ربها سبحانه وتعالى. فالحمد لله أننا تخيل أنت لو سمع تسبيح الكائنات دي من حولك. طبعا ما كانش حد اعترض ولا قال ما فيش حاجة بتسبح، لكن نحن نؤمن أنها تسبح وإن لم نسمع هذا التسبيح، وفضل من الله أننا لا نسمع تسبيحهم، فلا نستطيع أن نواصل في حياتنا مع تسبيح هذه الكائنات. كل الكائنات تقوم بالعبادة على أكمل وجه باستثناء الإنسان. هذا الحجر جرى بثوب موسى عليه السلام، وجرى موسى خلفه، يا حجر ثوبي يا حجر ثوبي يا حجر، ولما أدركه ضربه، وظهر أثر الضرب على الحجر، على ما يدل هذا على أن الحجر يدرك وأن موسى يفهم ما يفعله. طب لماذا جرى الحجر بثوب موسى؟ لأن
بني إسرائيل تنقصوا موسى عليه السلام ووصفوه بكذا وكذا، فأراد الله عز وجل أن يريهم أن موسى كامل الخلقة عليه السلام، فلما رأوه وهو يجري خلف الحجر عرفوا أنهم مفترون، فما سلم منهم أحد، يعني إما بالتنقص وإما ما بيفهموش قتل، يقتلون الأنبياء. فالشاهد بارك الله فيكم أننا نذكر مثل هذا النص من باب الاستئناس، لأن النبي صلى الله عليه وسلم صدقه. أما ما يذكر في حق أنبياء الله ورسله من قبل هؤلاء فهذا لا نقبله. وقد أراحنا نبينا صلى الله عليه وسلم حقيقة لما نهانا عن سؤالهم وعن سماع ترجمتهم لكتبهم. ونحن أوتينا القرآن، والقرآن فيه كل شيء بفضل الله تعالى، لم يترك شيئا إلا وفيه ذكر، إما في كتاب الله وإما على لسان رسول الله صلى الله عليه وسلم. إذا فهمت ذلك أخي في الله فهمت معنى الحديث الذي رواه البخاري رحمه الله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بلغوا عني ولو آية وحدثوا عن بني إسرائيل ولا حرج، ومن كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. الحديث عند البخاري في صحيحه. فنحن نفهم هذا النص على ضوء النصوص التي ذكرتها آنفا، أننا إذا ذكرنا شيئا عن بني إسرائيل لا نذكر الإسرائيليات، وقد بينت الفرق. الإسرائيليات هي التي جاءت في كتبهم، أما ما جاء مصدقا من قبل شرعتنا فهذا هو الذي نخبر به. يعني مثلا نخبر عن رجل جمع أولاده قبل الموت وقال لهم: إن أنا مت فاحرقوني ثم اسحقوني ثم ذروني في يوم عاصف. الحديث مشهور. هذا كان من بني إسرائيل. من الذي أخبرنا خبره؟ رسول الله صلى الله عليه وسلم. يجوز أن نرويه ولا لا؟ يجوز لنا أن نرويه. نعم. هذه المرأة البغي من بني إسرائيل التي نزلت في بئر ثم ملت خفها ماء وسقت كلبا كاد أن يموت عطشا. من الذي أخبرنا بقصتها؟ رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذا يذكر، هذا نرويه. نعم. وحدثوا عن بني إسرائيل ولا حرج، هذا نحدث به عن بني إسرائيل. أما ما فيه تنقص لامرأة أيوب عليه السلام فعلت كذا وباعت كذا من أجل كذا، هذا كله لا نرويه ولا نصدقه ولا يعني ننقله، وإنما نكذبه لأنه لم يأتي في شريعتنا وفيه تنقص لأنبياء الله ورسله. فاعرف هذا الأدب مع كتاب الله عز وجل، فهو أدب جم تجاه كلام رب العالمين سبحانه وتعالى. واجعل كل نص في مكانه الصحيح، وإياك أن تخلط فتروي كل شيء فتقع في الكذب على الله أو على رسوله، أعاذنا الله من ذلك. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. نحن طيب يا جماعة، في سؤال مهم جدا أرسله إلينا أحد إخواننا، سؤال مهم جدا: كيف لا نكذب ولا نصدق ما في كتب أهل الكتاب ونؤمن بما أنزل عليهم من الكتاب؟ نحن بارك الله فيكم نؤمن بالكتب المنزلة كلها على وجه الإجمال لا على وجه التفصيل. يعني نؤمن بالتوراة، نؤمن بالإنجيل، نؤمن بالزبور، نؤمن بصحف إبراهيم، نؤمن بذلك كله لكن على وجه الإجمال. أما التفصيل فهذا كما عرفنا أنهم بدلوا وغيروا. نعم.